يلا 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 من هذا المعدة. يا باسم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور. بسم الله الرحمن الرحيم. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله. انا اخرج من هذا الجسد. انا اخرج. كافر أنت مسلم. كافر. الله أكبر كبيرة. इनको बोलो कभी क्यों देते हैं इनको इसका बोलो. كل نفر كيف نفر كم نفر كم نفر كم يعني ايش يجي؟ سجادوا عمل كيف؟ سحر ان شاء الله السحر كلهم ان شاء الله. ان شاء الله خلاص. مين يسوي سحر؟ لا خلاص. اخرج من هذا الجسد صح؟ اخرج. ليش اخرج؟ لما اخرج. قل لا اله الا الله. قل لا اله الا الله. قل لا اله الا الله. محمد رسول الله. قل لا اله الا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. انا اقسم بهذه الكلمه. انا اقسم بهذه الكلمه. هذه الكلمه لا اله الا الله. لا اله الا الله. انا اقول هذا الجسم من هذا الجسم. كل جسد. لا اخرج من هذا الجسد. اخرج. الله الصمد. ولا النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. قل اعوذ برب الناس عنده مسلمان. ما في مسلم. ما في مسلم. كافر. كلهم كافر. كلهم كافر. اقسم بهذه الكلمه اخرج من هذا الجسد. اترك هذا المعده. اخرج من هذا المعده شابس. يلا من هذا المعده شابس. يلا يلا خذ من هذا المعدة. شابس. يلا يلا نخفي الناس من الجن. بس خلاص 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 شابس. خلاص اخرج من هذا.